يا دنيا تلزينا غيرك سات علينا الظروف، وبنادم ملهوف اتبعنا وتشرينا، والقلوب كي طعمة ما عاد تشوف، وبنادم ملهوف يا دنيا يزينا، حنن القلب علينا وروف، كان تعمل معروف يزي ما قسينا، غير نشوفوا الايام الزينة، خبينا الدمعة في تبسيمة، وقلنا غدوة يجينا نهار جديد، قلنا غدوة عيد وتفرح الأميمة، وغدوة مستقبلنا مش بعيد، وما تتبدل والفقر مش جريمة، حكمتوا علينا من بعيد، رميتونا ورا الحديد، والدمع في عينينا، ياما وياما ليالي في الظلمة بكينا. يا دنيا يزينا يزي ما قاسينا، يا دنيا تلزينا ما يتلام علينا، ربي الحاكم فيك وفينا. ياما بالرجل مشينا، ولد المرا غالب ومغلوب، مش اللي معبي جيوب تكرهنا تحبينا، ياما ذابت فينا قلوب وذوبنا قلوب، والحاضر ماضينا، والمستقبل ما يخبي العيوب، غير يا بنادم توب وما يتلام علينا، ربي وحده هو الحاكم فيك وفينا. يا دنيا تلزينا والقلوب كي طعمة ما عاد تشوف، خبينا الدمعة في تبسيمة، كيفك سات علينا الظروف. يا دنيا يزينا وما يتلام علينا، ربي وحده هو الحاكم فيك وفينا. كلم بايرم يحضر روحه هو واخوه باش يمشيو يجيبوا السلعة. كل سفيان يمشي معاهم. فضي روحك غدوة انا كسلت زير. ما نجمش بر انت. ايه اما الحاج معمل علينا رغد. كمل معاه الضربة نتاع غدوة ومن بعد نحكي معاه نفضوه. نرى كيفاش قبل كنت نقانص فيك ونحب نحشيك في الحبس. كيفاش توا قاعد بحذايا زيد تنصح فيا على ولدي. صدقني لتو مانيش فاهم كيفاش حبيت تدخلني في حكاية خطيتني جملة. قتل ومقتول. انا توا ما فهمت علاش كل مرة نتبع خيتي يخرج لي اسمك. طريقتك تقول اني خطفت لها ولدها. مش صحيح. تكذب. عن لازم تفتيش الدار. مهبول انا. تصوري نخطف ولدي. هشاك اما طفل وين؟ كان تخليني نلوج عليه مش خير. قابلته مد لي ولده وجبته لداري حطيته مع ولدي مادام فض اموره مع مرته. فيها حاجة هذه تنجم تشوفها حتى بامور انسانيه. اما حاج. حاج ابو بكر شنو؟ نسيتو؟ شو مدخل سفيان؟ شنو مدخل؟ هو اللي نظم له في الامور الكل. سي سفيان مش هكا؟ مدام سماح. شبيك ما قلتليش لصاحبك البوليس هو سفيان العايدي؟ نعرفوا بعضنا بالكدا. كنت شاد l'enquête نتاع رجالها زميلنا اللي تقتل قدام ال dépôt. تصورك في بالك بها الحكاية. مهما باش يصير نحبك تعرف لي حبيتك. بالرسمي نحبك مش كلام وبرا. هذا نحبك تحطها هوني، ما نحبكش تنساها الجملة. نعرف بقدرة ربي ما يصير كان الخير. بابا هكا اللي قلت الامور. الجماعة غدوة يخرجوا باش يجيبوا السلعة. بابا كلام فيك. تصرف يا اسماعيل تصرف. انا مخي في حاجة واحدة. تبرا بنتي بعد ما عاد حاجتي بحد شيء. تعرف بابا بعد ساعات نقول كان جات بنتي انا عملت هكا زعما كيفاش كنت نتصرف؟ كيفاش كنت تتصرف؟ ما نعرفش، اما ما نتصورش روحي نعمل كيفك. بعد كل عملة نعنقها ونقول لها ما صار شيء. تبدا مشومة يا اسماعيل، ما يحسش جمرة. زينة من اللي تولدت تحبها أكثر واحدة فينا. من اللي صغير ما نتذكرش نهار عنقتني أنا ولا أيمن، بالعكس ديما شوكتك واقفة معنا. أي غلطة نعملوها تقلب علينا الفيستا، تضرب، تصيح، تعيط. وصلت حتى مرة طردتني من الدار وأنا عمري 10 سنين. ما تصورش كم نزلت أتذكر، أنا ما نسيتش. وإحنا صغار نلعبوا وزينة طاحت جرحت ساقة. أخي أنت جيت وشعلت في أنا، قلت لك أخي أنا شو عملت؟ قلت لي هذاك علاش يلزمك تتعاقب على خاطرك خليت أختك الصغيرة تطيح قدامك وما عملت حتى شيء. طردتني نهارين من الدار. حبيت نعلمك المسؤولية من الصغر باش تطلع راجل، والدلال راهو للولاية. حتى أنا من وقتها تعلمت درسي مليح، أنت تسطر وأنا ننفذ، كلمتك قبل كل شيء. 36 سنة من عمري ونعمل كان اللي يرضي الحاج واللي يساعده. عمري لا نهار خممت أنا شنحب وشنو ما نحبش، باش عيني وباش ما عينيش. يظني ما قصرتش معاك، اللي تمناه ندادك الكل جبتهولك في طبق. يمكن، أما مش كل شيء. اش تحب أكثر؟ كونش تكن على جنب وتاخذ بلاصتي. علاش لا؟ يظهر لي وقيت باش ترتاح وهكاك تركز بالكدا في مشاكل بنتك، خاطر ظاهر عمرها ما هي باش توفى وتسيبني انا نجري لافاريات. ويظهر لي بالتجربة هاك ريت لا بنتك صلحت ولا ولدك الاخر صلح، بقعت لك انا. شوف اسماعيل عايش ولدي، انا بابا الله يرحمه كان عنده مثل ديما يقوله، نحب نسمعهولك، افهموا مليح وحطوا كي البلوطة في وذنك. قالوا يا بابا وقتاش نوليو شرفة؟ قالوا كي يموتوا كبار الحومة. ومادام انا مازلت واقف على ساقيا وحي ارزق، كلمتي هي اللي تمشي، كلمتي هي الاولى وهي الاخرى. تنساش يا عيش ولدي. شكون؟ حل ولدي حل. عسلام. يسلمك. تفكرتنيش؟ أمك صالحة، أم جمال الصحراوي. ايش مجايبك؟ خليني ندخل وليدي، الثنية طويلة والدنيا دحسة. أعطيني شريبة ماء وليدي. بالشفاء. ايش فيك؟ هاي شكون قالك اللي انا هون؟ اللي يسهل ما يضيعش. يبيع علي جايت، ايش تحب؟ حبيت نشوفك ونقابلك. ملي كبرت لمحتك مرتين ولا ثلاثة في فروحات الحومة. وانت صغير منين كنت نخدم عندكم؟ كنت ناديلي ماما. نوكلك ونشربك ونعومكم انت وخيانك. ايه حسرة عليك الايامات منين كانت القلوب الصافية والنية الباهية، وكان باباك راجل بالفم والملاء. ولتوا راجل. لو كان مش بابا كبر لك ولدك وعطاه secteur يدخل بيه فلوس عمركم ما كنتوا تحلموا بيها، راك لتوا في دارنا تنظف في الميحاض وتبدل في ال couches لوليدو. من اللي انت صغير مسمين، واللي يقول لك كلمة ترجع العشرة، وما عندكش وين يدور الريح. أما أنا نعرفك، ربيتك ووكلتك بيديا كيف جمال ولدي يا رحمة. قلبك باهي، أما الله غالب ما عندكش الزار يا وليدي. باهي سايب علينا من الهداري الفارغة، نهيت من الآخر اش تحب؟ ولدي كبدي جمال ما عمل لكم شيء، نحب نعرف علاش قتلتوه. وشكون قال لك احنا قتلناه؟ ولدك انت حر. الراس هذا شاب وتعدى عليه ما تعدى. كي تشوفني تقول مرأة كبيرة خارفة، أما أنا نفهم ونوزن مليح. وكان ولدي وصل لعمل الاسم في السوق وباباك قرا لها حساب، راهو على خاطر أنا وراه في كل شيء عمله. نعرف ايش يصير بالباء والتاء، نعرف الكمين كيفاش تتعبى وين تتهز، حتى الثنايا نعرفها. نعرف اللي في السوق الكل، ونعرف شكون عدونا وشكون صديقنا. نفهم في بنادم مليح، وهذاك علاش نحلف باليمينات السبعة اللي باباك هو اللي قتل ولدي، ضحى بيه وقت اللي ولدي عمره ما هز عينيه فيه. الكلمة كلمة الحاج والشورى شورته، أما مع الحاج بكر راسي لا يرحم من مات. وانتم ما رحمتوليش ولدي، لوحتوكي القطوس من السطح، شويتولي كبدي وعينيا تخسر. يبي علاش تحكي لي في الحكاية هذوما الكل؟ يا هاوكا الحاج برا فض امورك معاه، ولا جايتني لهني تحب تصبي الحاكم؟ عيب عليك تقول هالكلام، الصبة ماهيش للرجال ولا حراير، وماناش احنا اللي نجروا للحاكم، كان عندنا حق نفكوا بيدينا. اما انت ما تعرفش، ما زلت غشير، منين باش تفهم كلامي؟ عندك الحق، ما نجمش نفهم مرا خارفه كيفك تهز وتثبت. وتوا يظهر لي وقايت باش تقوم تروح، الدنيا دحسه لبرا وانتي مرا كبيره، تمشيش تدعثر تطيح تموت وما يفيق بيك حد. هاني ماشي على روحي، تخافش علي. سامحني ولدي.